السلام عليكم خوتي، ومرحبا بكم في قناة أخبار وزيادات المتقاعدين الجزائر، القناة اللي راح توصلكم آخر أخبار المتقاعدين في بلادنا، سواء العسكريين ولا المدنيين. هنا تلقاو جديد الزيادات، التثمين السنوي، المنح الاستثنائية والأثر الرجعي، كامل من مصادر رسمية. ما تنساوش تديروا j'aime للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد أول بأول. خليكم معنا ومرحبا بكم في عائلة أخبار وزيادات المتقاعدين الجزائر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ولاد بلادي، ومرحبا بمتابعينا الأوفياء، خاصة المتقاعدين والعمال اللي راهم يستناو جديد زيادات. اليوم جبت لكم مفاجأة كبيرة، جبت لكم جدول جديد ومفصل فيه كل الحسابات على الزيادات في الأجور للوظيفة العمومي، بعد ما أعلن رئيس الجمهورية على رفع الأجور بنسبة 53% في 2026، بعد ما كنا استفدنا من 47%. يعني باختصار، راكم رايحين تشوفوا شحال كانت شهريتكم قبل وشحال تولي بعد الزيادة جديدة. ما تروحوش بعيد، خلوكم معايا خطوة بخطوة باش نفهموا كل التفاصيل. باش تكون الفكرة واضحة، نشوفوا مع بعض بعض الأمثلة حسب الرواتب المختلفة. اللي كان يدي مليون راح يولي يدي تقريبا 2,142,000. اللي كان يدي مليون ونص يولي يدي 2,857,000 تقريبا. اللي كان يدي 3,600,000 يولي يدي 7,232,000. اللي كان يدي 4,500,000 راح يوصل حتى ل9 ملايين تقريبا. أما اللي كان يدي 5 ملايين، ربي يبارك، راح يوصل 10 ملايين دينار، فيلات. وكاين أمثلة للرواتب الكبيرة: اللي كان يدي 6 ملايين راح يولي حوالي 12 مليون. اللي كان يدي 7 ملايين راح يولي حوالي 14 مليون دينار. يعني باختصار، زيادة تاع 53% راح تكمل الزيادة القديمة تاع 47%، وبهذا تولي تقريبا 100% زيادة كاملة في الأجور، يعني الراتب يتضاعف تقريبا. رئيس الجمهورية قال ممكن هذه الزيادة تكون دفعة واحدة في 2026، ولا ممكن يقسموها على دفعتين حسب ميزانية الدولة، لكن المهم هو أن الأجور رايحة تتحسن بإذن الله. اللي حاب يحسبها وحده سهلة، ضاعف الراتب تاعك، يعني أضرب في زوز وشوف الفرق، هذيك هي تقريبا الزيادة اللي راح تلحقك. وما ننساوش، هذه الزيادة تشمل كل الوظيفة العمومي، من الأسلاك الصغيرة حتى الكبيرة، يعني كامل راح يستفادوا. إذا يا جماعة الخير، هذه هي الحسابات التقريبية الجديدة، وراني نحضر لكم جدول تاني فيه الزيادات بالتفصيل من الصغير للكبير إن شاء الله. خليكم متابعين القناة باش ما يفوتكم حتى جديد على الزيادات، وربي يبارك فيكم وفي رزقكم. وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع أصحابكم وعائلتكم اللي راهم ينتظروا هذه الأخبار، باش كل واحد يعرف شحال راح يولي الراتب تاعو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.